شو حنا ببلدنا نحن؟ ولك لا مواد أولية عنا، لا زراعة عنا، لا صناعة عنا، ما فيها شي هالبلد، فعم نضطر يسافر الواحد. طيب وليش لا؟ بيطيلع مصاري الله، بيرجع على بلده، بيفتح مصلحة، بيطور البلد. شو بدنا نعمل؟ هيدا البلد طالما مواد أولية ما عنا. طول عمره هيك؟ ما عنا لا زراعة ولا صناعة ومضطرين نهجر شبابنا؟ أو بس من أيام مسيو أنطوان؟ وإجباري قلة المواد الأولية وصغر حجم البلد يوصلوا لفقر وتعتير وتهجير؟ رح نحكي اليوم عن الأزمة الاقتصادية، بس ما تعتلوا هم، لا أنا دكتورة اقتصاد ولا الحلقة موجهة لدكاترة الاقتصاد. أنا بس حبيت أفهم كيف وصلنا لهون، كيف صاروا معظم اللي تخرجوا معي برات لبنان أو بلا شغل وناطرين شي فيزا. البطالة، غلا الأسعار، دين الدولة وديون كل واحد فينا، وهجرة شبابنا منن منفصلين عن بعض لنحلهم باقتراحات ماكنزي واستثمارات سادر. هن جزء من حلقة اقتصادية سياسية وحدة، ونتيجة خيارات محددة أخذتها السلطة الحاكمة من 30 سنة لليوم، مش ببساطة هدر وفساد. خلينا نشوف كيف راكب اقتصاد البلد ونفكر كيف فينا نركبه غير هيك، لأن المشكلة مش بس قصة حسابات. بحلقات جاية منفوت بتفاصيل أكثر عن مالية الدولة والعجز والتقشف. كتير ناس هالأيام عم تقول إنه حتى بالحرب الوضع كان أحسن. معقول؟ خلينا نشوف شوية أرقام. لحد الحرب كان عنا اقتصاد. شو يعني؟ يعني كنا نصنع بقلب البلد اشياء منعوزة، كنا حتى نصدر قسم منها. اليوم كتير خف انتاجنا وزاد استهلاكنا، صرنا بنستورد معظم اغراضنا من برا، والدولة لما تشتري من دولة تانية تدفع بالدولار مش بالليرة اللبنانية. يعني صرنا عايزين دولارات أكتر لنجيب أكل، تياب، تليفونات، سيارات، مازوت وبنزين ودواء. دغري بعد الحرب كان الدين العام، يعني مجموع المصريات اللي مدينتهم الدولة من البنوك ومن شوية ناس معهم مصاري 1.7 مليار دولار، وديون الناس يعني مجموع القروض اللي مدينينها نحن من البنوك 1.3 مليار دولار، على بعضهم 3 مليارات، يعني كأنه 3000 دولار على كل عائلة. اليوم صار مجموع هالديون 165 مليار دولار، يعني 150 ألف دولار على كل عائلة، 50 مرة أكتر. مصاري البنوك كانوا 100 مليون دولار، صاروا 20 مليار، 200 مرة أكتر. كيف وصلنا لهون؟ كيف انتقلنا من بلد مش كتير مديون نسبياً عنده إنتاج لبلد مديون وما بينتج شي؟ صدفة؟ أكيد لا. كيف بلش الدين العام يركب؟ بأول التسعينات الناس كان بدها الصرفة تخلص الحرب، ومن بعد ما كان كل زعيم مسيطر على منطقة من البلد وعم يستفيد منها بالحرب، بالسلم تقاسموا الإدارات ووزعوا وظائف الدولة على يلي كانوا حواليهم. ليمولوا هالشي اتفقوا مع كم حدا معه شوية مليارات وتدينوا منهم باسم الدولة بفوايد عالية كتير. هيك بلش يركب الدين العام وفايدته تزيد وتزيد. من هون أساس المشكل منه بطالة أو موارد قليلة، هو إنه اللي داروا البلد ما فكروا بالإنتاج وبفرص عمل للشباب، وكأنه حاسبين إنه مش معقول ولا يوم يبطل في مين يدينوا المصاري. شو صار بالمجتمع؟ هاجروا نص شبابه ليلاقوا الشغل وبيحاولوا لأهلهم مصاري بالدولار من برا. طب وين المشكل ما زال عم يجي مصاري؟ أصلا شو صار فيهم هالمصريات؟ المرض الهولندي. فينا نفكر إنه ما زال الهجرة بتجيب دولارات أكثر من الإنتاج بقلب البلد، والبنوك بعدها عم تدين الناس والدولة. لشو نوجع راسنا بزراعة وصناعة واستيراد وتصدير؟ بس ما الناس بتضل عايزة أغراض، نحن ما استثمرنا بالصناعة، من وين منجيب أغراض؟ رجعنا استعملنا هودي الدولارات يلي اجوا تنستورد كل شي عايزينه. تيضل يجي دولارات لازم يضل شبابنا يهاجر، يعني بدل ما نصنع ونصدر بضاعة نصدر شباب. فالأسعار غليت والأراضي كمان غليت، لأن صاروا مربوطين مش بقدي المعاشات هون، بقدي عم يجي دولارات من برا، مثل ما حكينا بالحلقة الماضية. وكمان الزراعة بتتأثر، سعر المنتجات المحلية بيغلى ومنصير حتى هيدي نستوردها لأن أرخص لنا. إنه بقدي بدنا نبيع كيلو البطاطا ليصير يطلع حق الأرض.
أو منعمل قروض مدعومة لشراء البطاطا مثلاً. حكينا عن الصناعة والزراعة. تبقى الخدمات، هيدي ما فينا نجيبها من برا، وبدون منافسة تغلى أسعارها بدون حدود، مثل قصة الشعر والفالي باركينج وساندويش الشاورما. وحتى التعليم اللي رح نحكي عنه بحلقة لاحقة. يعني بالنتيجة ايه، لا زراعة عنا ولا صناعة عنا، وسعر الأراضي والخدمات غلي، ونسب البطالة والهجرة عم تعلى، ودولة مكسورة وبعدها بتتدين، وبنوك عم تربح من فوائد الدين وغلى الأراضي. هيدي الحلقة الاقتصادية رح يصير لها 30 سنة عم تغذي حالها من تحويلات المهاجرين ومصاري المليارديرية لتستمر، بينما عجز الدولة عم يزيد ونص كل جيل عم يهاجر. هودي كله النتائج مش قدر، لا الاقتصاد ولا المجتمع فيهم يستمروا هيك. البلد فضي، وأصلا الهجرة بطلت هالقد سهلة. وهلأ لما التحويلات خفوا وكمية الدولارات خفت والعجز صار كبير، رجعوا تذكروا يتقشفوا. اليوم الخيارات صعبة، بس كيف فينا نفكر باقتصاد غير هيك لو عنا دولة مسؤولة؟ الشباب مش مشروع هجرة أو مواد تصدير، العمل حق وشرف مش تنفيعة، والأرض مش سلعة. وتضل الهجرة خيار وما تصير تهجير، مش البنك بيقرر سياسة البلد الاقتصادية. بدنا نفكر بمجالات محددة بتخلي البلد ينافس بالمنطقة وبالعالم بكلفة إنتاج أقل ونوعية أحسن، مثل تخصص بالتعليم واستثمار بالبحث والفكر والقدرات الفنية والتقنية، أو تخصص بالنقل والمرافق العامة لتصير على مستوى المنطقة كلها. مش انفاق متوازي وتنفيعات طائفية، مش 3 مطارات و50 جامعة و4 مناطق حرة و10 بلوكات نفط. يعني بالمختصر توحيد هالرقعة صغيرة لتصير تشتغل كشقفة وحدة، منظومة اقتصادية اجتماعية وحدة.